جولة. نلعب جولة. فريش عليا، ما عنديش داعمين ياسر. سيدي جاك بديتي ب6. ما عرفت، عندي شوية ديال صحابي وحبابي كيكبسوا داكشي، بانت لي بديت 9 وشويه. عرفتي المغاربة شوية مصوابين، كيبغيو يديروا ليا خاطري شويه، راك عارف. ما كانش، نعم، كاش ما يجوني تاعك شوي. يجوك من عندي لعندك، هي كي كتوقع، c'est possible. هادشي علاش ندير تيك توك اصلا. من انفيتيهم نرحب بهم، يرحبوا بيا. مرحبا بك معانا. الله يسلمك. عمر ياسين، كبس لنا عمر، كبس لنا. شنو كدير في حياتك خويا؟ انا يعني شوية étudiant ونخدم coiffeur. étudiant فاش؟ تبارك الله، الصلاة على النبي. وليد. فاش كتقرا خويا؟ شنو étudiant فاش؟ انا عندي master deux droit pénal sciences criminelles. الله يبارك، ها الله يبارك. بتولي تشد الشفاره والمخاره. واش نشد؟ الشفاره والمخاره. اه oui، هذاك الحاكم اللي يشده، ما احنا نخدموا مع المحامين والقضاة. الله يبارك. السلطة القضائية. السلطة القضائية. مش السلطة التنفيذية. ايوا، القضائية راه بحالها بحال التنفيذية، وحدة كتكمل الأخرى. ايه صح، هما مبدأ التكامل. شي كيكمل شي. ونهار تجمعوا ديروا الانتفاضة كاملكم وتحيدوا حكم العسكر، تخليو الحكم عندكم مستقل، ديك الساعات بتكونوا واه واه. الحكم عندنا راه ما يعرفوا حتى واحد، مزيان ما بيانش. كيفاش ما يعرفوا حتى شي واحد؟ لا بان عسكري، لا بان حكم، كيما نقولوا، شعبي كيما بصح بيا نعمة. ها انتم عايشين نعمة، زعما بغيت تقول الحالة مزيانة هكا، c'est bon، بغيتو تكملوا هكا. ماشي غير مزيانة، فات المزيانة من هي. هي دابا داكشي اللي كنشوفو حنايا في les réseaux sociaux وداكشي غير ذكاء اصطناعي. ماشي وردة ذكاء الإخوان، اصطناعي. وردة وردة. نشوفوه نحن على المغرب في les réseaux sociaux نصرفوه. وردة وردة كان. وردة وردة. بس لازم تعيش، تجي تعيش هنا باش تعرف. لا ماشي، non non، اسمح لي، غير سؤال عبيط يقين، ميرسي، سؤال عبيط عافاك. دابا انا كندير تيك توك، كيطلعوا معايا بزاف الشباب جزائريين، OK؟ يلا قبل منك دابا طالعين معايا واحد، طلعوا معايا جوج شباب فيهم la dépression واصله فيهم لواحد الدرجة ما كتصورش. منين جيت نناقش معاهم على حلول la dépression ديالهم، لقيتهم مساكين عايشين في 1962، ما عايشينش في 2026. كيفاش انت كتحكم على العيشة ديال دولة كاملة بمنظورك انت؟ انت تبارك الله قلتي كتوجد الماستر ديالك، الله يسهل عليك فيه، ما يمكنش ما كتشوفش les news عالميا، ما كتشوفش الاخبار بالانجليزية، تشوف الاخبار بالفرنسيه، ماشي غادي تبقى دايرين لك الدراكه وكتشوف داكشي اللي كيقولوا لك في التلفزيون عندك وكتقول oui c'est ça. حنا في المغرب مثلا الناس اللي عارفين شوية بحالي، انا اخبار بلادي كنشوفها مثلا في الجزيرة انجليزية، كنشوفها في CNN، كنشوف الاخبار الفرنسية، كنقرا كنبحث عاد كنطيق. ماشي اي حاجة قالوا عليا في بلادي كنطيق. انا كاع المشاريع اللي دارت في المغرب لازم تمحصي، كيما نقولوا تمحصي الادلة وتشوف. المحصاص، voilà exactement. لانه انا كبيرة عندي عقل، ماشي اي واحد جا قال لي شي حاجة في فيديو ولا في التلفزيون. هاي la faute تاعنا نحن، الشعب المروكي والشعب الجزيري محسوب بالثقافة منعدمة. كي تنعدم الثقافة تولي تقعك البطالة ويقعك لا خويا ماشي عندنا، لا لا. اه. عندنا حنا في المغرب ما نتوما نسبة، اسمعني اسمعني، نتوما في العشرية السوداء في 92 فاش كانوا كيقتلوا الأساتذة وكانوا كيمنعوا في المدارس في 92، ديك الساعات حنايا كانوا جامعاتنا مطرطقين بولاد ديك la génération. Y a question de génération خويا العزيز. نتوما من بعد ما فرنسا قررت ما تقراوش développement اللي راهو جات صاري في العشرية الجزائر. السوداء اه. بصح ال développement اللي راهو صاري في الجزائر دركا بعيد عن المروك. احنا صح طحنا في واحد les moments خلتنا نرجعوا l'arrière ياسر، بصح ريكيبيريناها. او الوعي الثقافي تاع الشعوب هو اللي يخلي البلاد تطلع. عندنا واحد المفكر ماشي الوعي بوحدو خويا. المفكر، اسمعني، عندنا واحد المفكر اسمه مالك بن نبي، تبسي من الشرق. عم بالك ماليزيا طلعت بمؤلفاته ولا لا؟ كان انسان سابق عصره. جينا تاني في التشهير، ايه بحال داك اللي اخترع جوجل. شوف نحن المستوى راسك جوجل على سميتو جوجل. المستوى المعيشي تاع اسمعني اخويا، عرفتي علاش جوجل سميتو جوجل؟ واحد السيد من جيجل، واحد الجزائري من جيجل، هو اللي créa جوجل، داكشي باش سميتو جوجل. جوجل، اه. جوجل جاية من جيجل، جاية من واحد المنطقة في الجزائر سميتها جيجل. السيد اللي قادو من جيجل. هو شفتي خلاها، شفتي كيفاه نقولوا كل بلاد ورطة لها. نقولوا نحن عندنا بالعامية تاعنا راهي كل بلاد فيها الانسان الباهي والانسان الخايب، سواء في المروك سواء في الجزائر. ما كنهضروش على الانسان، non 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 خويا كتهرب على الموضوع. انا اسفه نقاطعك، كتهرب على الموضوع. ما كنهضروش على الثروة البشرية هنا، ما كنهضروش على الثروة البشريه. على الثروة الاقتصاديه. هنا كنهضروا على الثروه ديال الاقتصاد، السياحه، الزراعه. نحن ما نكسبتوش السياحه، نحن ما نكسبتوش السياحه. علاش؟ كون ما كسبتو السياحة تبدلنا في المعتقدات تاعنا ويولي يدخل الغرب هنا، فهمتي؟ نحن عندنا معتقدات متمسكين بها الحمد لله. حلف بالله خويا، واش انت كتحضر الماستر؟ حمد اخويا، الا كنتي انت انسان قاري وواعي من البلاصة ديالك وكتقول لا السياحة غتبدل لي المنظور، فانتم اخويا راه باقي عايشين في القرون الوسطى. تهمنا السياحه؟ فاش تهمنا؟ في الصوارد لاباس علينا. لاباس عليكم منين لاباس عليكم اخويا؟ شوف والله لاباس علينا، لاباس عليكم. الدينار ديالكم اصاحبي، الدينار ديالكم. الدينار تاعنا ويقضي هنا ويقضي هنا. خلينا نحكي واحد، الدينار ديالكم ما كيتبدل حتى في شي دولة. انا ناخذ الدرهم المغربي او ناخذ الدينار التونسي ونمشي لاي دولة في العالم نبدلو. الدينار الجزائري ما يمكنش، لا ما معترف به دوليا. انت ما عندكش عمله اصلا معترف بها دوليا، وتجي عندي تقول لي لا حنا بصورنا لاباس علينا. معترف بها دوليا، بصح هنا تقضي لي العملة تاعي، هنا تقضي لي العملة تاعي. اذا تقضي لك العملة تما، اذا انت عايش في مربع، وهذاك المربع شوف كوريا الشمالية حتى فلوسها راه كتقضي لها في كوريا الشمالية. في قارة مش عايشين في كوريا الشمالية، راه كتقضي حتى هي فلوسها في كوريا الشمالية. une fois كتخرج البي ديال كوريا الشمالية من كوريا الشمالية وما كتخدمش. عايشين، اسمي، عايشين في قارة فيها جميع التضاريس، فيها الهضاب. كيفاش قارة؟ دابا الجزائر قارة. قارة 2,372,000 كيلومتر مربع. صحراء صحراء صحراء، وماشي اي صحراء. اسمعني، صحراء وماشي اي صحراء خويا، صحراء داروا فيها تجارب نووية، دارتها الكيان الازرق وفرنسا داروا تجارب نوويه، يعني صحراء لا تنفع بشيء. الا جيتي تشوف تونس اصغر منكم، من فائدة تونس اهم للبشرية فوق الكره الارضية على الجزائر. اذن هاد الخرافات اللي عندكم في دماغكم راه لا حياة لمن تنادي، راكم كتموتوا صاحبي. واش انا يكون عندي مثلا 10 ديال الهكتار، اسمعني خويا بالعقل، تكون عندي 10 ديال الهكتار، ياك؟ هذوك 10 الهكتار ندير خمسة منهم نزرعهم بطاطا، وخمسة منهم عندي فيهم شجر الزيتون. اذا كل عام غيكون عندي محصول ديال جوج منتوجات مهمين، غنبيعهم وغنعيش بهم وغناكل منهم. نتوما قد هكا اللي قادرين تعيشوا فيه، داكشي الاخر كله هو صحراء، وصحراء غير نافعه. يعني الحاجة الموارد الوحيدة اللي عندكم هو الغاز والبترول. الغاز والبترول ديالكم فينا هو؟ كيتمولوا به بوليزاريو وتيمشي لاسرائيل. اسرائيل كتشعل بالغاز ديالكم وانتم واقفين تقولوا عاشت فلسطين. بالغاز ديالكم كيتصاوب السلاح ضد الفلسطينيين، انتم كتقولوا عاش فلسطين، عاشت ايران، وانتم عاطينكم وجه. انت قاري وكتقول لي كتحضر الماستر، télécharger ChatGPT وسولو. انت شو قاري. ChatG هنا بنتي لي niveau. اسمعي، جوجل ديالكم. لبنى. خويا. هنا بنتي نقاش معاك. تاع خلاص، مادام كتسقسي في ال ChatGPT، بنتي لي niveau تاع بلاصة لبنى. كيفاش ال niveau ديالي بلاصه؟ على حنايا في هذا الوقت هذا دابا الا بغينا نديرو بحوث، ملي كنبداو البحوث، واش انت قاري اخويا؟ تقول لي قاري، ملي كتبدا البحوث ديالك؟ ما كتبداش البحوث ديالك من ChatGPT ومن جوجل باش تبقى غادي وتقلب وغادي وتقلب، عاد تعرف المراجع اللي خصك ترجع لهم، غيقول لك شكون هما المؤرخين اللي خصك تمشي تقلب فيهم. خويا قال لك قاري، انت راه ما فايتش الدوره. ما هذا ما تيصاوب، هذا ما تيحضرش الماستر non non، والله ما كاين شي ماستر، تيقوني، تيقوا تطاكم، هذا ما عندوش الماستر. ويلي كاين ويلي، قال لك السياحه، حنا اللي ما بغيناش السياحه، بتخسر لينا العقول. راه ماشي بتخسر لهم العقول، ما بغاوش السياحة باش يبقاو عايشين في واحد المربع وما يخرجوش للدنيا، باش يبقاو العسكر حاطين يديهم عليهم، فهمتي؟ خالعينهم من البراني، فهمتي؟ تقول لهم البراني ما يدخلش عندنا، البراني بيخسر لينا بلادنا، حاسديننا، بيجيو عندنا ناري بيجيو عندنا الناس. لا، الدولة اللي كتكون واثقة من نفسها هي اللي كتكون محلولة على العالم بأسره، والمواطنين ديالها عندهم حرية المعتقد وعندهم حرية السياسية وعندهم حرية في التصويت. ميرسي مراد، ميرسي الزين ديالي. عندهم الحق، عندهم حر. حنا في افريقيا ماشي دول ديمقراطية 100%، ولكن حنا المغاربة والتوانسه بدينا كنشموا ريحه الديمقراطيه، خاصة حنايا النساء. نتوما نساءكم ما عندهم حتى شي حق، وتجي تقارنونا حنايا والتونسيات. خويا كتقول لي لا سياحة لا انفتاح على الدول الاخرى وعلى الحضارات الاخرى، انت تسمح لي راك فاشل، انت انسان فاشل، انت دولة فاشله. الفرق اللي بينكم وبين كوريا الشماليه، الفرق الوحيد اللي بينكم وبين كوريا الشمالية ان ربي بغاكم جيتو ما بيناتنا وما بين تونس. هذا هي الحاجة الوحيدة اللي ربي صوفاكم بها، انكم جيتو جيران مع تونس وجيران مع المغرب. اقسم بالله الا كان بنفس النظام بنفس العقلية جيتو في قارة اخرى، اقسم بالله عباد الله راه غتكونوا اكثر من كوريا. هي كوريا دابا الحمد لله عندهم سلاحهم ودايرين هيبتهم في المنطقه، ماشي بالعملة ديالهم، دايرين هيبتهم بالسلاح ديالهم، بالتجارب النووية ديالهم. انت باش بديت دير عليا هيبتك، بديت تفرض عليا هيبتك باش تقول لي انا قاره. صباح الخير، صباح الخير اخويا. القارة قارة باش الا عندي الارض بس bien عندك الارض، ولكن هاد الارض شحال كتنفع منها؟ باغية rien du tout. اللي جمعنا الاراضي والاماكن اللي كتستافدوا منها راه والو. راه المغرب كبر منكم، راه تونس اراضيها كتعطيهم ما ياكلوا اكثر من اراضيكم. اش من قاره؟ قارة ديك الصحراء كلها هي لا تنفع للزراعه، ما كتنفعش للزراعه، لا لبناء السدود ولا للزراعة ولا حتى شي حاجه، لانها كانت ارض لتجارب نووية لا تصلح لشيء. يعني عندكم terre، عندكم terre فقط.